لا. لا يعني. دوك نقول لك هادو تلقى زوج. بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم محلات النجمة البيضاء. دقيقة يطلعوا شوية برك نبداو نعطيكم les modèles اللي دخلوا اليوم. يا تحط تاعك تلقى زوج هذاك. جبت فردة. عاد لا ما طلعوش les vues ما يطلعوا. كاين commentaire. مساء النور. OK كاين bottes ما دخلش اختي، كاين les modèles. هاهم les bottes هنا. صافي صافي مطلعوش. طلعوا. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. هاي بسم الله نبداو بنا بهذا البشماق. هذا فيه من 37 ل 40، يدير 80,000. فيه هكذا ال rose، فيه الروج، وفيه bleu nuit، وفيه ال grenat. هذا من 37 ل 40 دير 80,000. وفيه noir. كاين ثاني هذا يدير 60,000 من 37 ل 40 تاع ظفيرة. هذا presque انا كل عام نخدمه. فيه هكذا blanc، فيه ال noir، فيه ال rose، هذه فيه ال bleu، وفيه البيج. هذا 60,000 من 37 ل 40. كاين هذا ال sabot soirée هاكا جاي، فيه من 37 ل 41 يدير 165. فيه هكذاك، فيه هكذا ال doré، وفيه ال argent. هذا 165. كاين هذا ثاني تاع lanière 165,000 من 37 ل 40 هكذا. وفيه ال doré toujours من 37 ل 40، وفيه هكذا برونز. كاين هذا ثاني من 37 ل 41 ل 42 دخل هذه المرة، ماشي مأكد la pointure. 165 فيه هكذا، وفيه هكذا، وفيه هكذا argent. كاين هذا تاع lanière من فوق transparent هاكا جاي، دير 185 من 37 ل 41 normalement، والله من 37 ل 40. فيها هكذا argent، فيه هكذا، وال doré تاعو، و noir. هذا يدير 185. كاين هذه demi-saison هذا كيف جاي الحافر تاعها من 37 ل 40، هذه من 36 ل 40. 185. فيها هكذا doré، فيها هكذا، وفيها ال argenté. كاين هذه demi-saison، هذه فيها غير noir دير 120,000 من 37 ل 40. كاين هذه croisée دير 185، فيها هكذا doré، وفيها noir. تستريو هذوك، تستريو هذوك وفيها هكذا هذه normalement 36 ل 40. كاين هذا ال botte ودخل غير في ال noir برك تاع ال daim، ها دير 195 اللي وصلني ليه ودخل غير في ال noir. كاين هذا دير 170,000 من 37 ل 40. في هكذا في ال doré، كاين هكذا بال rose وكاين بال argent، كاين هكذا بال noir doré ناعتنا. كاين هذا تاع السنسلة، هذا قداه؟ شوف لي ترى والله قرا لي. مشيتها. 185. 185. كاين هذا هكذا، هذا في السنسلة الخشينة، فيه السنسلة الخشينة وفيه السنسلة رقيقة. المهم اكل blanc ويتبدل هنا في ال noir وفي ال rose، تما يتبدلوا غير les couleurs تاعو لهنا. هذه noir، المهم مش خارجين les couleurs تاعو. وكاين هاي السنسلة رقيقة تاعو، فيه blanc بال blanc و blanc بال rose. هذه blanc بال blanc عندناها، blanc بال noir و blanc بال beige و blanc بال gris. هذا من 36 ل 39. كاين هذا خفيف هايل، même souple، يدير 150,000، من 36 ل 39 normalement. وفيه ال blanc وفيه ال noir، هذا 150,000. كاين هذا تاع 170 او زاد دخل من 36 ل 39، فيه deux couleurs، فيه هكذا وفيه هكذا. ال Air Force toujours noir blanc من 37 ل 40، 150,000. ال Air Jordan الكبيرة من 36 ل 39، كان noir بال bleu nuit، هاي دير 195 من 36 ل 39. noir بال noir، noir بال gris و noir بال rose و noir بال beige هكذا. ومن 30 ل 35 175، فيها noir بال rose، noir بال gris و noir بال noir و noir بال beige. هذه كاين هذا تاع الفراشة من 30 ل 35 يدير 170,000، هاتي الصغير نعرفو معاه. ومن 24 لل 29 يدير 150,000. في هكذا blanc ب noir و blanc هكذا ب rose maquillage و blanc بال blanc وفيه blanc بال gris، ها هو تاريخ، وفيه blanc بال gris. هذا 150,000. كاين هذا من 30 ل 35 هاكا جاي يدير 160,000، فيها blanc بال noir، blanc بال gris، blanc بال blanc و blanc بال beige. هذا 160. كاين هذا من 24 ل 29. وشني هذا اللي دخل هذه المرة راسو مالي تلبس كبير بزاف، تما 24 تاعو تلبس واحد 26، يدير 150,000. فيه blanc بال blanc و blanc بال gris و blanc بال noir. تسيان من 24 لل 29 150,000. فيه هكذا blanc noir بال vert، noir بال bleu و noir بال rouge، 150,000. ال Air Force صغير من 30 ل 35 140,000. فيه blanc بال blanc، blanc بال noir و noir بال noir. وثاني من 24 ل 29 نفس les couleurs. Zoom صغير من 24 ل 29 يدير 150,000. فيه هكذا noir بال blanc، noir بال bleu و noir بال rouge. والكبير تاعو يدير 160. فيه هكذا noir بال blanc، noir بال rouge و noir بال doré، هذا 160. كاين هذا Air Max، هذا في ال qualité المليحة يدير 225، من 30 ل 35. ها فيه هكذا وفيه gris بال vert و bleu nuit بال blanc هكذا. والسلام عليكم وتصبحوا على خير. شنو نسيت؟ هاي السلام عليكم.